بسم الله على بركة الله. السلام عليكم، مرحبا بكم في محلة محمد شامي الجديد، وديما عندنا جديد. الطبسي نتاع 5000 راه دخل، الطبسي راه تاع 5000 راه دخل بكثرة عندنا. زيد كاين حاجة ما فهمناكمش فيها، المهم ها عندك كاس تاع كازوز 6 ب20,000، كاين النوع هذا وكاين النوع هذا، ها 6 ب20,000. شوف ما شاء الله، شوف ها 6 20,000. والطبسي تاع 5000 مرحبا بكم عندنا هنا، راه زاد دخل وال quantité راهي كاينه. ما ننساوش المشتريه تاعنا وحبابنا، رانا زدنا دخلنا هذا تاع المكسرات، ها هو عندك راه دخل بكثرة. هذا راه الزاج، شو ما شاء الله، الله يبارك، شو الله يبارك، شو هذا راه يدير ب38,000، راه دخل عندنا منه. القرعة بالكاس اللي دارت حاله راها عاودت دخلت. شوف خاوتنا باش نفهموكم، القرعة هذه اللي ما فيهاش ال doré بالكيسان تاعها راهي عندنا ب100,000، والقرعه اللي تدو فيها بال doré ها عندك باش نفهموا خاوتنا، قرعه معاها 6 كيسان ب110,000، اللي فيها ال doré ب110,000، واللي ما فيهاش نعاودو نرجعو هذه هنايا، هذه راهي ب100,000 و quantité راهي كاينه. ومرحبا بكم. زاد دخل الطوبسين تاع الحيرة تاع 5، هذا كبير الحجم.